سلام حبيباتي، هنايا كنت خارجه غادي نفطر على برا، قلت علاش لا ما نصورش معكم فيديو صغير mini vlog. هنايا المهم لبست لبستي، لبست عباية كسيوه صنيديله، المهم درت فولاري صافي لبسها كيف ما تتشوفوا. هنا صافي شدينا الطريق غاديين يا اختي، تعطلنا صراحة الله. هنا انا تنقول لكم bye bye. هنايا صافي المهم بقينا غاديين هنا غير الطريق ما كاينه حتى شي حاجة. كانوا وليداتي عند ماما بيتين عندها، قلنا اجي نمشيو نفطروا ندوز نيت نجيبهم معايا. صافي هنايا وصلنا يا اختي لبني ملال، غاديين مكسيرين. انا اصلا مسرعة الفيديو ولكن راه حتى حنا غاديين سراعين. انا تنقلبوا فين نفطروا، كاينين بزاف ديال les cafés اللي دايرين فطور غزال وثمن مناسب ونقيقين. قلنا اجي نجربوا هذا، بدينا باول وحده هنايا. ايوا صافي مشينا، صراحة الله عندهم local غزال والفطور صدق واعر ورخيص بزاف. فطرنا كلينا شبعنا. هنايا الفطور تنصوروا لكم، دايرين مخمرات معمرين، دايرين بريوات، دايرين بيتزات. هادي انا يا اختي تنخشي في وجهي هنايا تنفرق معكم الصيام. صافي هنا حطيت داكشي فوق الطبلة وتنصوروا لكم. المهم داكشي زوين مقارنة مع الثمن ديالو ومع هاد غلاء الاسعار، يعني في المتناول. انا و mon mari تنقول لكم بصحة الفطور. هنا صافي عجبني هاد local هذا وقلت اجي نتصور فيه. صافي هنايا غاديين عند ماما، شدين الطريق. هنا وصلت، بنتي مبغاتش تمشي معايا بزز باش ما بغات. هنا صافي طلعوا معايا. ايوا صافي يا اختي شدينا الطريق جينا في حالتنا. انا كنت عييت ما قديت نصور حتى شي حاجة. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ومرحبا بكم في القناة، واللي مشاركاش تشترك وديروا لي j'aime وشجعوني، وشكرا بزاف.